السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي مع هذه الأغنية الجديدة تاع الشيف حسني، اللي قليل اللي يعرفها، يعرفوها غي متابعين الشيف حسني. هذه الأغنية خوتي الضربة تاعها، الموسيقى تاعها تاع مكسيك، تحسب راك تاع المكسيك تسمع في أغنية مكسيكية، ولكن هي أغنية تاع الشيف حسني باللهجة الوهرانية. هاد الأغنية خوتي يسموها مشي غير أنا قاع الحومة جراتا. حوسوا عليها خوتي في اليوتيوب تلقاوها. أنا ما نقدرش ندير لكم قاع الأغنية لأن قواعد اليوتيوب ما تسمحليش، ويقولوا لي بلي حقوق النشر والطبع يحذفوها. أنا المهم نحكي لكم عليها وانتم بعد حوسوا عليها في اليوتيوب واستغلوها، حاجة شابة بزاف. نعطيكم بعض اللقطات من صوت الشيف حسني الشباب. أغنية كيف بداها الشيف حسني ويبقى يلحن في الصوت، ومين تنطلق الموسيقى من موراها يدير لقطة بالصوت وانتم تسمعوها خوتي. شوفوا هنا كي بدل المقام تاع الأغنية والريتم تاعها، يقولك ماهيش.